أيها الإخوة في الله، لقد سمعتم لخطبة خطباء الفرع الثالث بكل سكون ووقار وشوق ورغبة، فخذ خطيبا جديدا مفننا يسحر قلوب السامعين بخطبته، وهو الأخ محسين الراجستهانوي، فإنه يخطب بين أيديكم حول موضوع نظرة مؤمن واع إلى المدنيات المعاصرة الزائفة. أنا أناديه أن يتفضل ويلقي ضوءا بسيطا على هذا الموضوع. محسين الراجستهانوي. الحمد لله عظيم الشان قديم الإحسان، أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على ما أولى من جزيل الفضل والامتنان، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حضرة رئيس الحفل المؤقر وأساتذة الأكارم وإخوتي الأعزاء، إني أحمد الله سبحانه وتعالى أولاً على توفيقه وعلى ما هيأ لي من هذه الفرصات الكريمة التي لا تسنح دائماً وفي كل مكان، يدفعني إلى أن أتكلم بصراحة وصدق حول الموضوع الهام نظرة مؤمن واع إلى المدنيات المعاصرة الزائفة. وكان هذا الصدق والصراحة عاملين قويين حاسمين في تحويل التيار الجارف. أحبائي وزملائي، قصة يرويها المؤرخون العرب نمر بها مرا سريعا عابرا، تستحق منا لفتة كريمة عميقة، وبها أفتح حديثي هذا، ولها اتصال وثيق بالموضوع، وهي تدل على وضعية نظرة المؤمن الواعي إلى المدنيات المعاصرة الزائفة. لعلكم أيضا مررتم بهذه القصة فيما قرأتم من كتب تاريخ الفتوح الإسلامية في العصر الأول. إخواني في الدين، قصة رواها المؤرخون العرب على عادتهم في بساطة واختصار من غير تعليق واستنتاج. يقولون إن رستم قائد قواد الفرس طلب من سيدنا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قائد جيوش المسلمين في فارس أن يرسل إليه رجلا يستنزحه عن أغراض هذا الغزو الذي لم يكن للفرس به عهد ولم يكن للعرب به شأن. فأرسل سعد ربيعي بن عامر، وكان رستم قد بالغ في التزيين وبالأصح التهويل، قد زين مجلسه بالنمارق المذهبة والزرابك الحريرية، وأظهر اليواقيت واللآلي الثمينة والزينة العظيمة، وعليه تاج وغير ذلك من الأمتعة الثمينة. وقد جلس على سرير من ذهب. جاء ربيعي بن عامر لا يكترث بشيء ولا يحتفل بهذه الزينة العظيمة التي لم يعهدها، فجلس بجنب رستم فكأنه جالس بجوار رجل من زملائه. فقال رستم: ما جاء بكم؟ فقال: الله بعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، فأرسلنا بدينه إلى خلقه لندعوهم إليه. إخواني الأحبة، إنني لا أريد أن أتناول هذه الأجزاء الثلاثة التي جاءت في هذه الكلمة البسيطة البليغة
شرحا وإيضاحا، ولكنني أتناول شيئا واحدا، وهو قول ذلك المؤمن الواعي يخاطب رستم يقول له من ضيق الدنيا إلى سعتها. إنني لا أستغرب قوله لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ولا من قوله من جور الأديان إلى عدل الإسلام، فقد كان كل ذلك حقيقة بديهية للمسلمين الذين غرس رسول الله صلى الله عليه وسلم عقيدة التوحيد في نفوسهم، وحبب الله إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. ينظرون إلى جميع أنواع الشرك والوثنية وعبادة الإنسان للإنسان بعين الازدراء والاحتقار. ولو قال ربعي بن عامر لنخرج من شاء من ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة لما استغرب ذلك، لأنه آمن بالآخرة التي لا آخر بها وبالجنة التي لا حد لها ولا نهاية. ولكنني أستغرب قوله من ضيق الدنيا إلى سعتها. هنا أتساءل ما هو الضيق الذي كان فيه الفرس، وما هي السعة التي كان فيها العرب، حتى قال إننا معشر العرب المسلمين نريد أن نخرجكم أيها الفرس الأشقياء المنكوبون من ضيق الدنيا إلى سعتها. هل ما كان فيها العرب يستحق أن يسمى السعة؟ وهل ما كان فيه الفرس أن يسمى الضيق؟ أسأل التاريخ عن ذلك وهو شاهد عدل، وتاريخ العرب وتاريخ الروم والفرس مسجل مدون لا يتطرق إليه الشك، وتضافرت الروايات والشهادات على ذلك. يا شباب المسلمين الغيورين، وقد قرر التاريخ وأجمع المؤرخون على أن الفرس والروم كانوا يعيشون في رغد من العيش ويتقلبون في أعطاف النعيم، قد اتسعت لهم الدنيا ولانت لهم الحياة. أما العرب فبالعكس كانوا يعيشون في شظف وقشف، فما هو الضيق وما هي السعة؟ بل إذا دخل هذا المجلس ودخل في المملكة الفارسية العظيمة كان جديرا كل الجدارة بأن يسيل لعابه ويتحلب فمه على هذه الزخارف التي كان يتمتع بها الفرس، وعلى هذه الأنواع من الأطعمة والأشربة. إنه لا بد قد شاهد كثيرا من نفائس الأشياء ومظاهر الحضارة والأناقة والترف. إخواني البررة، كان هذا العربي يتنعم بالحرية التي عرفه بها الإسلام، فنقله من دنيا ضيقات محدودات خانقة، دنيا المعدة والمادة، ودنيا الشهوات والأغراض، ودنيا العبودية والاستبعاد، ودنيا الحياة الفانية الزائلة المقدرة بالهموم والأمراض والأحزان والآلام، إلى دنيا واسعة غير محدودة، إلى دنيا اليقين إلى دنيا اليقين والإيمان، إلى دنيا القلب والروح والإيثار والمواساة والعدل والمساواة والعطف والرحمة والخلود والبقاء، دنيا لا قدر ولا فساد فيها ولا خوف ولا حزن فيها. إنه كان يتمتع بهذا النعيم الذي حرمه الفرس والرومان في وقت واحد. زملائي في الجامعة، هذه نظرة أعرابي مسلم عربي، فكيف نظرتنا أيها الإخوان المثقفون، أيها المعلمون الكبار، أيها السائحون في بلاد العالم، يا أساتذة الجامعة، يا موجه التربية والتعليم، يا حملة الأقلام، كيف نظرتنا إلى المدنية المعاصرة الزائفة؟ هل هناك نسبة بين نظرة ذلك الأعرابي الذي لا ثقافة له والذي لم يعرف العالم مثل ما عرفنا، ولم يدرس التاريخ مثل ما درسنا، ولم يعرف تجارب الأمم مثل ما عرفنا، ولم يقرأ الفلسفات ولم يتعمق فيها كما تعمقنا؟ يا شباب المدارس الإسلامية، هذه نظرة رجل من العرب ملأه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وملأه الإسلام ثقة واعتزازا وإيمانا،
وشجاعة واحتقارا للدنيا ومعرفة للحقيقة. كان يستطيع أن يقول لأكبر قائد في العالم المعاصر بصوت مدوي مجلجل: أنا أرثى لك يا رستم، أنت في الشقاء، أنت في ضيق من الدنيا. ونحن العرب المسلمين الذين أبدانهم للسعارية، والذين جفان سيوفهم بالية، وثيابهم مرقعة، ونعالهم مخصوفة، نحن نعيش في الجنة وأنت تعيش في جهنم. أيها المستمعون الكرام، ما الذي حمله على هذا القول؟ القول الجري القوي، إنما هو إيمانه وثقته بشخصيته وبفضل رسالته والتعاليم التي أكرمه الله بها. فكم منا أيها الإخوان، قولوا لي بصراحة، كم منا في جامعاتنا وفي مدارسنا ومعاهدنا ومكاتبنا ومكتباتنا من يستطيع أن يخاطب أوروبيا أو أمريكيا يعيش على فئات مائدتنا؟ يا شباب الأمة الإسلامية، بل بالعكس، ننظر إليه نظرة تمجيد وإجلال، نظرة تقديس وتكريم، ونحتقر نفوسنا وحضارتنا ومثلنا وديننا أمام حضارته ومثله، ونذوب أمامه كما يذوب الندى أمام الشمس والشمع أمام وهج النار. ذاك العربي المسلم الذي عرف قيمته وقيمة رسالته يقول لرستم: الله بعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. والله إن هذه الكلمة لو وضعت على الجبال لزالت، ولو وضعت على البحر لتبخر، فكيف بالقلوب، وكيف بالنفوس، وكيف بالضمائر؟ هذه النظرة التي كان ينظر بها المؤمن الواعي في عصر الدعوة الإسلامية الأول إلى المدنيات المعاصرة الزائفة، وهذه النظرة التي يجب أن ينظر بها المؤمن الواعي اليوم إلى المدنيات المعاصرة الزائفة. وهذا الذي أريد أن نقوله اليوم وأتركه أمانة لكم في رحاب هذه الدار. أيها السادة، يجب علينا وعلى المسلمين أن ينظروا في مشارق الأرض ومغاربها بهذه النظرة الواعية، بهذه النظرة المؤمنة المملوءة بالاعتزاز إلى المدنية الزائفة المعاصرة التي تحيط بنا. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب